عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم البنات جايبه لكم هوته تخفيضات مهمة. كما كتشوفوا معايا هنا كيطمه ديال البنات، موسم ديال هذا الموسم، تلبسوا المتحجبه وغير المتحجبه. نوع الثوب molletonné تركيا، المقاسات M، L، XL، double X، 3 X، الثمن 230 درهم. كاين هاد ال ensemble deux pièces، كيتلبس بوحدو، كيتلبس بالبياسه اللي الفوق منه، تصميم تركي مضمون 100%، غير مسبب الحساسية بالنسبة للخيط، ألوان رائعة، ثمن مناسب جدا البنات، taille standard، الثمن 299 درهم، يعني solde البنات، solde. اللي بغاتو تواصل معايا، تخلي لي message وغادي نتواصل معها. فيه الوان رائعة تلائم جميع الفصول، يعني شتوية، صيفيه، ربيعيه، شي حاجة لي top top، والخيط يعني ممتاز غير مسبب للحساسيه، في الوان رائعة جدا. وهاد ال solde غادي يكون مده اسبوع البنات، مده اسبوع فقط، بثمن مناسب. بالنسبة لهذا الموديل البنات متوفر حتى هو حاليا، كسوه انيقه، خيط حتى هو مخدومة بالخيط الممتاز كما كتشوفوا معايا، غير مسببه للحساسيه. بالنسبة للكسوه راه taille standard، اما بالنسبة ل deux pièces راه فيه من M، L، XL، double X، 3 X، والثمن مناسب جدا، ثمن ال solde 230 درهم. في جميع هادو اللي كيبانوا لكم ديال الخيط البنات، الخيط راها شي حاجة تركيه مستورد، يعني محليه، خدمة محليه، يعني شي حاجة لي top top ورائعه. بالنسبة ل deux pièces البنات راه فيهم ال M وال L وال XL و double X 3 X. اما بالنسبة للكسوة فهي taille standard، الثمن مناسب وغتاخذوا بعينكم مغمضين. نزل لكم كاع الحويجات اللي فيهم ال solde، ال solde البنات، وان شاء الله غادي يكون جزء ثاني حتى هو فيه ملابس متنوعة. فهاد النوع البنات راه كما قلت لكم راه فيه taille standard هذا، وهذا حتى هو كيجي في اللبسه خطير جدا البنات، تصميم تركي متميز مخدوم باجود انواع الخيط، الوان رائعه، فيه حتى هو deux pièces، الثمن 279 درهم. طايات فيه ال M وفيه L وال X، double X، 3 X، ال M، XL، M، L، XL، double X، 3 X. حتى هذا بنات فيه تخفيض، هاد ديال المحجبات حتى هو فيه تخفيض البنات، يعني سارعوا قبل نفاذ الكمية البنات، سارعوا قبل نفاذ الكمية البنات. فيه L وال XL و double X و 3 X، الثمن 260 درهم. اما بالنسبة لهاد السيرفيطات راه دوزناهم في الاول ديال الفيديو، هادو ديال المتحجبات البنات راها فيهم تخفيض، فيهم ال M وال L وال XL و double X وحتى ل 3 X، يعني 270 درهم البنات. هادو ديال المتحجبات 270 درهم فيهم تخفيض، توصيل جميع المدن.